بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله. وله رضينا قسمة الجبار فينا لنا علم وللجهال مال، فإن المال يفنى عن قريب وأن العلم باق لا يزال. وبعد ذلك أرجو وألتمس أدعو أمامكم فضيلة الشيخ أستاذ القراء المقري رئيس القراء قاري أحمد عبده خليل من جمهورية مصر، فاقرأوا ما تيسر له من القرآن الحكيم، فليتفضل مشكورا. تمثل نراغل ملما أستاذ القراء قاري المقري شيخ أحمد عبده خليل سيبلا دعوتكم
چې تشریف راوړي استاد وړاندې د قرآن حکیم صحیح تلاوت کی.